أنا مواطن من ولاية مستغانم، بلدية سيدي الخضر. أنا راني في هذه الحالة حرجة خوتي، أنا راني مغبون بزاف. إلا تسمع فيا يا رئيس عبد المجيد تبون، أنت راك بابانا، وراني مغبون بزاف، والله راني مغبون، نغبنت، راني في شهرين في ظل الهواله، راني في حالة بزاف، راني في أول لا طاقة لا باب، الحمى راه كاتتني راني في شهرين، راني من 21 ماي، 21 ماي حتى لحد الآن. واحد مازال ما رقبش عليا من قن الامن لا يكثر خيره، الامن تاعنا، الامن تاع سيدي الخضر لا يكثر خيره، جاو شافوني والحمد لله يا ربي. يسموني كوشا عبد العزيز من بلديه سيدي الخضر، وراني نخدم 200 jours، نخدم 3 mois برك، هاي راكم تشوفوا فيها 3 mois. وكي نخدم في 3 mois ما عنديش من بعد شهر نخدم في الشتا نقعد. انا كنت داير dossier تاع FONAR من 2011 وقلت لهم بلي ما عنديش الارض، وبناو في القرية تاعي وقالوا لي نعطوك وعدوني، ولحد الان ما كان والو. وعاودت لهم ال dossier، عاودت لهم ال dossier تاع social، قالوا لي عاودنا ال dossier ونعطوك السكنة، قالوا لي والله نعطيناك. ال maire السابق قال لي نعطيك، وها لا خرج والله ما ديتها، راني غير معاهم. انا ها كنت كاري هنايا في هذه البلاصة اللي راني فيها، كنت كاري فيها، وربي راه عالم بيا، ربي راه عالم بيا. ولادي راه مرضى، المراة la tension راهي عندها neuf، طلعت لها تاع القلب، داروا وجات l'OPG، جات l'OPG عندي هنايا، جا موظف من l'OPG هنا عندي، قالت لي باللي جا قال لهذو الجوارين اللي كنت كاري عنده والسيد راهم قابلوا، قال لهم انتم روحوا شكو عندنا وحنا نشوفوا كي نديروا ونخرجوه. انا سيدي انا وين نروح من نخرج قشي، ما عندي لا ارض، ما عندي حتى حاجة، عندي ربي، راني في اول ساكن، انا عندي ربي سبحانه، ربي راه عالم بيا. سيد الوالي راه لاك تشوف فيا، شوف في حالي، راني مضرار والله، راني مضرار، راني مضرار واحد الضر كبير. ويا عبد الرئيس عبد المجيد تبون، انت راك بابانا فاني، بين ندي ولادي ونحرق، انت قلت لنا لا برا لا برا نعاونوهم ونخدموا ونسكنوهم ونديروا لهم، ها راني برا، راني في شهرين والله شهرين راني برا. علاه سيدي علاه، انا مواطن وراني باغي وليدي هوالا، هوالا راجل، راني باغي يخدم البلاد هوالا، هذا انا ماشي باغي يحرق، راني باغي يخدم البلاد. علاه يحرق في بوطي هذا، انا نديه في بوطي علاه؟ تسمى من ما نديش السكنة هنا وما نستاهلش معاهم، نروح في بوطي، نروح ندي مرتي وولادي ونروح. انا مرتي راهي مريضه، البارح ديتها للسبيطار نداويها. انا هذا اللي باغي يدخل بوليسي ولا اللي باغي يدخل عسكري باش يخدم بلادو هنايا، كيما باباه راه يخدم في ال métrageur هيالا، باباه راه يخدم مع الدولة في ال métrageur هيالا. انا نطلب من السيد الوالي يوقف معايا ويعاوني، والرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يشوف لولادي، يشوف لمرتي ووليدي راهم مغبرين مضران.